شايل طاجن ستك ليه؟ جمال خسرني 50 مليون جنيه على غيار الريق عشان ما يدخلنيش معاه الشريك في التوكيل بتاعه اللي جايبه من الصين. لا يا راجل، انا كنت عارف ان هو شغال على الورقه دي بس خرج منها يعني. يا عم اهو شو تنصار. اهو جه اهو. ازيكم يا شباب؟ كنتش اعرف يعني ان يحيى هنا. والله يا يحيى كويس ان انت موجود. عايزاك توصي الباشا عليا شويه احسن ما نطلع عيني. بقى معقوله توصي انسان على ملاك؟ قصدك شيطان على ابليس. ما تتخمش فينا يا حبيبي، كلنا شياطين، ما فيش فينا ملاك. قصدك مين اللي الشيطان يا بيبي؟ انت. انا؟ ايه يا بيبي في ايه؟ ايوه انت. ولا انت سمعت قبل كده عن ملاك بدماغ شيطان؟ هو انت ليه يا جمال لما كنت عارف من الاول انه السهم هينزل النزله المهببه دي ما قلتليش؟ ليه لبستني؟ ليه؟ ما جيتليش ليه دغري وقلت لي يا يحيى مش عايزك معايا في التوكيل ده؟ عادي مفيش مشاكل، بدل ما تلبسني 50 مليون جنيه وتخرب بيتي. جرايه يا يحيى، ما هو جمال هو كمان خسران. مش دي المشكله. المشكله ازاي يتكلم معايا بالطريقه دي. بس انا عذرك، خسر مش هيتفك. انتوا مجانين يا ابني انت وهو ولا ايه؟ الله، هو مين ده اللي خسر زيي؟ انت عبيط؟ انا محمود قال لي ان انت وعماد داخلين تلعبوا في الورقه دي بقالكم فتره، يبقى ليه بقى لبستني في حته وانت خالع منها في الاول؟ الا اذا كنت عايز تكسب من ورايا وتخلع انت بام التوكيل بتاعك. بقى محمود هو اللي قال لك. ماشي يا عم محمود، خلي يحيى بقى ينفعك، بس ما تنساش تقول له على الحوار اللي انت قلت لي عليه، انه كان بيظبط مع مريم واحنا الاثنين مخبيين على جمال عشان ما يزعلش. نعم يا روح امك. ايه يا جدعان؟ صوتكم طالع من بره العماره. وبعدين انتوا بتشربوا عشان تقفشوا على بعض؟ امسكوا الدماغ شويه، احنا كبار. محمود. نعم. في حوار مريم ده. ايه يا جدعان في ايه؟ هي هبت عليكم كلكم؟ في ايه يا عم عماد؟ انت هتوقعنا كلنا في بعض بسبب حواراتك دي. بقول لك يا عم جمال، انا ما اعرفش حاجه. يحيى قدامكم اهو، اسالوه ده ايه القرف ده؟ ايه حوار مريم ده؟ ابدا يا سيدي، عم يحيى اصله كان بيقمص على مريم. لا مش معقوله، اكيد بيهرج. ايه الحوار يا مريم؟ هو يعني اللي قاله حصل، هو ده اللي حصل. اكيد كان بيهزر يا جمال. يحيى احلى انت دلوقتي. يا جمال اوعى ايدك جمال! يا ابن الكلب. ايه ده يا جمال؟ انت وكيل النيابه اللي ساكن في العماره شاف جمال وعماد والطاهر ومريم وهم بيهربوا من الشقه، بس ما قدرش يتعرف عليهم، بس قال في التحقيق هو والجيران ان هو شاف 4 بيهربوا من الشقه. وحضرتك شفت ايه؟ انا شفت 3 رجاله وواحده ست هم بيجروا، اعتقد ان هم دول. حفظت على دفتر الامن بتاع العماره عشان الولاد دول لازم يتجابوا. طبعا يا فندم طبعا. هي كانت بنت واحدة بس وثلاث دكورة يا باشا. بنت واحده وثلاث دكورة كتير عليها صح؟ ما هي البنت كانت نازلة مفرهدة من العمارة. طب انت متاكد كويس انك شفتهم وهم نازلين من الشقه؟ بالأمانة لا، بس احنا متعودين انها شمال. البيت؟ لا الشقة. انت تعبان يا باشا ولا ايه؟ حضرتك تعرف اي حاجه تانية؟ لا بس الواد اللي هناك ده يعرف. وانا لما لقيت نفسي في عربيه الاسعاف وطالع على المستشفى كان مطلوب مني ان انا لازم اعترف واقول مين ال4 دول. طب ما قلتش على اساميهم هم ليه؟ واعترفت علينا احنا ازاي وانت ما تعرفناش؟ عشان جمال جالي على المستشفى وساومني، يا اما ما اجيبش سيرتهم يا اما هيلبسوني القضيه كلها لوحدي. وطبعا هم ما حدش فيهم هيتقبض عليه عشان الحصانه اللي عند اهاليهم والسلطه اللي في ايديهم. من الاخر كده قال لي انه هيخرجني منها زي الشعره من العجين. مش بس كده، ده قال لي كمان انه هيخليني شريك في اكبر توكيل عربيات في مصر كلها. في المقابل طلب مني طلب ان انت تسلمنا وتودينا كلنا في 60 داهيه، مش كده؟ على اساس وانت ما تعرفهمش اصلا. ما هو وكيل النيابه اللي اعتبروه شاهد في القضيه رفض انه يغير اقواله واصر على ان اللي هربوا من الشقه 4. فانا ما كانش قدامي حل غير ان انا اقول على اساميكم عشان اساميكم كانت موجوده في دفتر العماره. انتوا حظكم الوسخ ان انتوا جيتوا العماره دي في اليوم ده وفي التوقيت ده بالذات. معلش يا ملك حبيبتي اتاخرت عليكي. المهم لقيت حاجة؟ ما لقيتش حاجه نافعه. طب يلا عشان ما نتأخرش. يلا. انت رايح فين يا استاذ؟ طالع راكب التكييف في شقه 502 عند اللواء عثمان. 502 عند الله عثمان. طب هات البطاقه. ملوش لازمه البطاقه، انا هركب ونازل على طول. متاسف. لا ولا يهمك. ده غير طبعا ان جمال اتفق مع بتوع الامن انهم يشهدوا عليكم برضه مقابل 1,000,000 جنيه لكل واحد فيهم. فانا طبعا لقيت نفسي ان انا هخرج منها وهبقى كسبان التوكيل
وكسبان حياتي من غير ما اخسر اي حاجه ولا ادفع ولا مليم. وانت بقى بتعترف علينا عشان اصحابك صح؟ هو اصحابك دلوقتي مقضيينها وانت اللي في ايدينا. ايه مالك؟ جالك كرشه نفس؟ تحب ناخدك على التخصصي؟ والنبي بلاش تريقه يا عم تنتان انت. في ايه؟ لو اي واحد فيكم كان مكاني كان فكر مليون الف مره قبل ما ياخد القرار. ليه محسسني ان انا مجرم؟ مستحيل. مستحيل؟ ليه مستحيل يا عم ادم؟ طب ما تسال مصطفى. ايه يا مصطفى؟ مش انت برضو اللي كنت جاي وجايب لنا الحشيش؟ مش انت برضو اللي اتصلت بعماد وطلبت منه فلوس كتير فشخ علشان تسلمهم وتقول له على مكانهم؟ نمشي نروح فين؟ مش هينفع نمشي. طب افرض كلام صاحبة ادهم طلع صح؟ وليه نفترض حاجه ممكن ما تحصلش؟ ولو حصل نبقى نهرب ساعتها. انا همشي، اللي عايز يمشي يمشي معايا، اللي عايز يقعد يقعد لوحده. استنى يا ادم. ايه سكت ليه؟ ما تنطق. انا عايز اعرف انت رجعت لي ليه؟ عشان في عهد بيننا احنا الاربعه، ما كانش ينفع نمشي واحنا ثلاثه يا مصطفى. انت لو مكاني كنتش هتعمل كده؟ ايه يا مصطفى؟ سكت ليه؟ ما تتكلم. رحت العمارة عشان كنت بقضي مصلحة حشيش. رحت لواحد اسمه عماد. بعدين عرفت ان هو صاحب يحيى زكريا صاحب الشقة. مش تطلع غير ما تتفتش. هتفتش مين يا عم انت؟ بقول لك هتتفتش يا عم احنا في مدرسه، اوعى. أول ما وصلت لقيت الباب مفتوح. شفت محمود مرمى على الأرض. وكمان شفت القتيل. كان لازم أخلع بدل ما أشيل الجو. لحد ما قابلت يوسف. وأول ما قال لي إن أنا متهم معاكم في جريمة قتل، ابتديت أترجم الحوار. بس أنا ما كنتش أعرف حاجة. وبعدين أنا كنت اتكلمت كنت لبست الحوار ده كله لوحدي. لحد ما ضربت أمين الشرطة. بعديها كلمت عماد افتكرت. ساومته على فلوس يا إما أوديه في 60 داهية. يعني انت كنت عارف كل الكلام ده مصطفى وساكت؟ كنت أقول لكم. امتى؟ لما تهرب بالفلوس؟ اخر حاجه تخيلها اني اقف قدام اندال زيكم. انا عمري ما كنت نادل يا ادهم ولا بعت اصحابي عشان الفلوس. وأنا ما كنتش أعرفكم. ما كنتش تفرقوا معايا. ودلوقتي بقينا نفرق معاك؟ تفرقوا. انا رأيي تأجلوا كلامكم ده لحد ما تسلموا نفسكم. انا مش هسلم نفسي، اوصل لجمال الاول وافرمه وبعدين نبقى نتكلم في موضوع سلم نفسك وما تسلمش. ايه انت يا ايه فين جمال؟ انت ما انا انت اهو. ما سالتنيش ليه؟ ما سالتنيش ليه؟ كنت انا ريحتك وكنت جاوبتك. انا ما شكتش لثانيه ان انت معاهم يا ايمن بيه، تخيل ثانيه واحده. ده عصام بيه العيال دي بريئه والعيال دي ما عملتش حاجه. لا يا راجل، لا يا راجل، ده قبل بقى ما تبقى معاهم ولا بعد ما انضمت لهم؟ سيادتك احنا قربنا نوصل للقتل، بس من فضلكم ساعدونا. خبر مفرح جدا، ده خبر مفرح جدا اللي هو بيقوله ده. يا باشا محمود هيعترف بكل حاجه، مش كده يا محمود؟ قول للباشا يالا. لا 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 لا، انا مش عايز توتر. التوتر وحش عشانك يا ايمن بيه. انت لسه قايم من عمليه، ده يتعب. يا عصام بيه اللي انت بتعمله ده هيخلي العيال اللي عملوها يهربوا. اللي عملوها هم قدامك اهم. والله العظيم لو حضرتك سمعت. لا لا، انت فرحتني وخلاص، ما تغيرش بقى. هتبوظ فرحتي؟ والله العظيم هتبوظها. يلا يا باشا اتحرك يا باشا، يلا. طب يلا.
لقيتهم عندي كانت طلقه واحده وهم بيهربوا كنت خلصت عليهم. بس انا عجبني شكلك قوي وانت واقف يا عيني، صعبان عليك نفسك وانت بتشوفهم وهم بيبيعوك وهم بيهربوا. هم هيربوا عشان بيدوروا على لا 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 شكلك كان حزين حزين يعني. هم هيربوا عشان بيدوروا على دليل براءتهم اللي انا بقيت واثق منها اكتر من الاول. لا يا راجل. هو انت دخلت كليه الشرطه ازاي؟ ايه قصدي يعني مين اللي دخلوك كليه الشرطه؟ هم اللي دخلوك بالظبط يا عصام. عارف الفرق بيني وبينك ايه؟ ان انت رتبتك زي رتبتي بالظبط، مع انك اكبر مني بشويه حلوين. عارف ده معناه ايه؟ ان انا ظابط مباحث شاطر وانت ظابط مباحث فاشل، عشان ما بتفكرش بعقلك، حافظ مش فاهم، ومصمم ما تفهمش. الكلام ضايقك صح؟ انا مش موافقه على اللي انتوا عايزين تعملوه ده. ولا انا. كفايه لحد كده. انتوا هتستعبطوا انتوا الجوز؟ احنا لسه عملنا حاجه؟ ما انت يا ادم. انت اقول ايه؟ عايزين توصلوا لبراءتكم، هو ده الحل الوحيد. انت كده بتعقدها يا ادم. بقول لك ايه، مش عايزين هاري انت وهي. يلا خلاص، يلا يا عم انت. يا عم بالراحه يا عم مش اخلص. شايف يا عم. يلا يا اخويا. انت مين اصلا؟ يلا اخلص. انا مش عايز دبانه تدخل المخزن ده من غير ما اكون انا عارف. فاهمين ولا مش فاهمين؟ بقول فاهمين ولا مش فاهمين؟ فاهمين يا كل واحد ياخد مكانه. خليكي هنا ما تتحركيش. ها؟ ليه؟ هتروحوا فين؟ خليكي ما تخافيش. ليلتك سعيده يا جمال باشا. عملت ايه يا ملوك؟ ما مشيتش من هناك غير لما اتاكدت ان مقبوض عليهم وكل حاجه تمام. متاكد؟ عيب يا باشا. محمود مش من مصلحته انه يقول اي حاجه ضدك دلوقتي، ما خلاص قبض اللي هو عايزه. يعني هيخرج من قضيه قتل هيدخل على قضيه تانيه. ده غير ان خطفهم ليه عشان يغير اقواله في ايدينا عليهم.
اثبت. اسمعني كويس يا ملوك، امرني يا ريس. انا عايز الموضوع ده كانه ما حصلش. بح مات. احنا داخلين على شغل مهم، لو ظبط ابسطك. عناية ليك سعادة. تسلم يا ملوك. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل يا ملوك؟ شوف اللي بيحصل. تعالوا معايا. مصيبة. في ايه؟ مسكوا يوسف. مسكوا يوسف. هنعمل ايه؟ مش هينفع نسيبه. تعالى يا مصطفى. ايه يا يوسف؟ مرتاح عندك؟ اهو انت هتفضل مربوط كده ومفيش راجل هيعرف يحلك. الله، ده الفيران طلعت من جحارها ايه يا يوسف؟ ايه يا ادهم؟ فين المكنه بتاعتك؟ وانت يا مصطفى، انت مش قبضت؟ لحقت تصرف الفلوس؟ نزله يا جمال، نزله وبعدين نتفاهم. لا، لا انا هنزله ولا هنتفاهم. وريني هتعمل ايه؟ لا لا لا، انا اللي هعمل. ما تخبطني خبطه جامده دلوقتي وتنزل تروح للعيال. قدامك يوم واحد، يا اما تثبت ان انت صح يا اما هجيبك، بس المره دي هجيبك وانا ضميري مرتاح قدام اللواء حسام وكل الناس. انت خبطتني وهربت عشان الحكايه ما تتكشفش، واحنا بينا خط مفتوح بقى تقول لي على كل حاجه. سلاحك يا باشا. تعالى، رايح فين؟ يلا يلا اخلص. خلي العيال دي تنزل بتاع اللي في ايديها ده، المكان كله هيتخرموا. كويس يا باشا ان انت جيت، كويس قوي. العيال دي حراميه، كانوا عايزين يسرقوا المخزن بتاعي، الحمد لله انت جيت. لا يا راجل، دول غلابه يا عم. غلابه ايه يا باشا؟ بقول لك حراميه عايزين يسرقوني. اهدى بس على نفسك، اهدى اهدى اهدى، انا هحكي لك. صلي على النبي. ايه؟ ايه بقول لك صلي على النبي، تقول لي ايه؟ عليه الصلاه والسلام. وانا بقول لسعادتك العيال دي كانت عايز تسرقني، عايزين ياخدوا مالي. اهدى بس اهدى. كل التحركات اللي انت شفتها دي، اللي انت يعني راقبتها، كلها وهميه بس عشان نوصل لك. العيال بتوع الامن السكيورتي بتوع البرج اعترفوا ان انت غشيتهم عشان يغيروا اقوالهم. الو. محمود. اسف يا جمال، مش قبل اللي اتفقنا عليه ما يوصل لي. تسلمني الاول اسلمك رقابيهم ونخلص. سلام. محمود اعترف عليك انت واللي معاه، تصدق انت بقى. مكالماتك كلها مع ملوك متسجله باذن النيابه طبعا، عشان وانت داخل قدام السيد وكيل النيابه كده يبقى الحرز منور كده معاك. منور. بالمناسبه، امين الشرطه اللي اتقتل في العماره، التحريات اثبتت ان الطلقه دي طلعت ميري واتضربت عن طريق زميله بالغلط.
يعني انت تمام كده يا مصطفى؟ انتوا كلكم تمام، طلعوا تمام وطلعت انت اللي شمال يا شمال يا وسخ يا اوعى ايدك يا جمال. بسم الله ما شاء الله يا باشا. واضح ان حضرتك عامل تحريات كامله متكامله. اقول كلمه واحده بعد اذنك. جابر اديني انا. يوسف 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 هو ده كل اللي اعرفه، وضميري مرتاح عشان هي دي الحقيقه. تمام يا محمود، وقع هنا. حاضر. اقفل المحضر في تاريخه وساعته، وقررنا الآتي: أولاً نأمر بإحضار كل من جمال محمد مرسي، مريم محمد عباس، طاهر سيد مصلحي، عماد سيد عبد العظيم. ثانياً يخلى سبيل كل من أدهم محمد عوض عزمي، ندى رمزي فؤاد، ومصطفى مختار إبراهيم من سرايا النيابة بالضمان الشخصي وبراءتهم من قضية قتل أمين الشرطة، وذلك بعد تحريات المباحث التي أفادت بأن الطلقة التي قتل بها خرجت من سلاح زميله عبد الصمد حسني، وهي طلقة طائشة عن طريق الخطأ. هذا ما أسفرت عنه التحريات. اقفل المحضر في تاريخ واسعة.